أسواق مراكش. يسعد ويبلغ لكل حبيب سلامه، من زار بهجة الحضر في يامه، يلقى الورد والزهر عند قدامه، بلاد الأولياء والصالحين. مراكش عروس أيام حلاها، النخيل مع الليف سماها، تزور محلقات شدي بشداها، الشمس والماء وجنانات خضرا بها حيطين. السور داير دورة خاتم، مخشب عليها فيها حكم، يزينوها البيبان فيهم اللازم. الله يرحم الناس الأولين، أهلها أهل التقوى، كذاك الهمة والمعنى، ما تخطأ وجههم بسمة، بالنكتة راهم والعين. على حد عقولي أنا، ناس كتيرة دازت هنا، نبداو من جمال فنا، نفكروا اللي ناسيين، بقشيش الشرقاوي بن فايدة، ميخي ومحمد وفليفلة، وتحكى لينا عن بن حمامة، وولاد السكوري قالوا ناصحين. دخلت لسوق قبل وحقلت نتسارى، مشيت في الصمارين بمهالة، سلع متنوعة كتيرة تتلالة، البيع والشراء الناس قانعين. دخلت لدفة ورباع، كل قيصري في هانته مرباع، والمعلمات في البيعات يقطاع، الرحبة القديمة على اليمين قلت نخطف فيها الشوفة، الأعشاب مقطرة معروفة، سوق الغزل عاش أيام عز الصوفة، نقعت ننظر عند التكموتيين، وليت عند الروابزية وقبلتهم كذاك الغرابلية، سوق الزرابي عجبتني السباعية، سماو سوق فلالة الأولين، وكم من صنايع غابت، غزاها الرومي وزالت، أعداد من المعلمين هنا كانت، سوق حايك والصوافين، أصوات تعالى من سوق تلالة، وما صبت مقالة، أرجعت للنجارين، طرز المتقون، بالسقلي مقرون، الرشمة والغراز فنون، حرفة السراجين، تكا عند المجادلية عاد الصغل، لوان بديعة في المجدول، بالإتقان والجودة مفتول، هذا هو شغل المعلمين، تتنوع المصنوعات الفنية، سمات المرقة والقيصارية، سوق التيار وسوق الشعرية، وكيف يتنساو الشراتين. طالعة مدوز صناعية وتجار، الفطور بيصارة عند باع ومار، الإعلام بن يوسف راهو في الجوار، وفي جناب العطارين العشق العشق بعشق وعشق، قهوة عند مخو بالزوزوة وحبوبها في مراز العود تدكو، ريحتها فايحة والكأس على حدو. طليت على سوق الجلد والكيماخين، من سوق البطانة للطحانة، وقفت قدام حانو تبانة، وتفكرت أيام صبانة، في الدورة بانوا لي الحتادين، بصنوعات مدقوقة بلدية، تزينهم زواقة السليمانية، وبالعريف زيارته بالنية، وهالي من الصالحين. السكارة في أصلها مراكشية، سألوا القرميل وتا الخفيف حتى هي، محبوكة الغراز عند المضامية، والكلام كتير عند الحرارين. لفت لام شمعة مطلوقات تسدية، ضربت المقص ثابتة في صالة مخزانية، البزيوي السدا في سدا عند القشاشبية، الله يرحم الزكروم والعبدي وكل المعلمين، صباغة صباغة بلادها، والوان حارة غناتها، طعمة وحاجات أخرى متالتها، حرفة عند الصباغين، المليح ما فيه شياطة، والدواق ما يحتاج عياطة، هذا في سوق السماطة، قليل اللي بقى في حرفة اللبادين، شحال مصنعة طالعة النسيان، كانت مهزوزة مدة من الزمان، واليوم بقات السمية تدل على المكان، مثل سوق الحشارين، بزولتي في الأسواق التقليدية، دزت من السطايلية، شيات كتيرة تبدلت عليا، كلامي لهل معنى الفايقين، مخواطر تحب وتتمنى، كل ما هو جميل به تتهنى، فين أيام سوق الحنة، كانوا الناس يخرجوا منه محملين، ساير نمشي ونتماشى، ووصلت عند القشاشة، كيف عشرتهم تتحاشى، اللوز والقرقاع مخاويين، طالب السماحة لنكون سهيت، وإعداد من السواق غفلتها ونسيت، قلت نتفكروا اللي كان بالحديث، حيت من حين لحين يشدنا الحنين، نسلم بسلام المحبة الثابتة، لكل عاشق البهجة الشامخة، وتاريخها وحضارتها الصامتة، وكذاك الآلان نص الطيبين، شكراً.